السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان 2010، ولكن غادي نهضرو دابا على ليكزارسيس نيميرو 3 اللي بقى لينا ديال لا بروبابيليتي. بالنسبه لهاد ليكزارسيس قالوا لينا on considère bien une urne contient 5 boules blanches, 3 boules rouges et 2 boules noires. قالوا لينا les boules tirées sont indiscernables ou touchées، يعني الكرات المسحوبه غير قابله للتمييز باللمس. هذا شرط. عاد قالوا لينا عاوتاني on tire au hasard simultanément 4 boules de l'urne. نهزو 4 ديال الكرات simultanément. دونك نوع التيراج اللي عندي هنايا ها هو tirage simultané، c'est-à-dire الا بغينا نحسبو le cardinal de oméga, d'accord, le nombre de possibilités générales. En fait, mon combinaison, je vais encore 4 boules parmi chacun, là, c'est 10. Et c'est 4 parmi 10, il y a A4 parmi 10. Sur quoi? Sur 4 factoriels. Vous pouvez نحسبوا المسألة ولا نحسبوا calculatrice نحسبوها. نديرو أصلا ما عندناش calculatrice، يمكن تحسبها. Il y a 10 fois 9 fois 8 fois 7. علاش بستعمل 7؟ حيت عندنا 4 ديال لي زيليمون، شي كامل 4 فاكتوريال اللي هي 4 fois 3 fois 2 fois 1. 4 fois 2 سي 8 مشات مع 8 هادي، 9 مشات ليا مع 3 بقات ليا 3. 3 fois 7 c'est 21. 21 fois 10 c'est 210. 210. بون شحال من حالة عندي 210 ديال الحالات. واخا هذا كاردينال مهم، علاش؟ حيت كنقسمو عليه ديما كنخدمو به. داكوغ، نجيو هنايا لا كيسيون دابا اللي باغيين. قالوا لينا سوا عندنا دو زيفينمون، عندنا ليفينمون ا و ليفينمون بي. بالنسبه ليفينمون ا قالوا لي تيراج دون اونيك بول روج، يعني نهزو كره واحده حمراء بالضبط. انت كتهز اصلا 4، يعني من بين هاد 4 هادو بغاو وحده اللي تكون حمراء، وداكشي شغلك هذا. تهزو من الاول الاخرين، من البلونش ولا من النوار ولا ما كيهمناش، صافي مزيان. هذا هو المعنى ديال هذا. عاد قالوا لي ليفينمون بي، قالوا لي تيراج او موان اون بول بلونش، يعني على الاقل غادي نهزو كره بلونش، يعني القليله الا هزينا غنهزو وحده بلونش، ولا تقدر تهز 2 بلونش ولا 3 بلونش ولا وغاديين هكا، صافي مزيان. لا كيسيون اي لا سويفونت. قالوا لي مونطري que P de A, la probabilité de l'événement A est égale à 1,5 et la probabilité de l'événement B est égale à 41 sur 42. Là, je suis. Pour l'événement A, قالوا لي بالنسبة لليفينمون A, ها هو نحاولو نجسدو هنايا. قال لي tirage d'une unique boule rouge. شحال كنهزو من بول؟ 4 ديال لي بول أصلا، ولكن وحدة فيهم خاصها تكون روج. ما تبقى ماشي روج، يعني روج بار روج بار روج بار. داكوغ. الوغ هنا الترتيب غير مهم، علاش؟ حيت خدامين بالكومبينيزون، يعني لا هنا ان امبورطون. مزيان. دونك الا بغينا نخدمو بي دو ا est égal cardinal de A sur cardinal de oméga، اللي هي سي fois C sur 210. غنهزو كرة وحدة، ها هي. من شحال من كرة روج عندي أنا هنايا؟ عندنا 3، ها هي سي 1 بارمي 3. وغنهزو هنا 3 بول، ها هي 3. ولكن شحال من كرة ماشي روج؟ إلا حيدنا لي روج شحال بقات لينا من الكرة؟ بقاو لينا 7. صافي مزيان. هنا سي 1 بارمي 3 fois C3 parmi 7 sur 210. ملي غنحسبوها غادي نلقاوها هي 1,5. صافي مزيان. حسبوها في الكالكولاتريس. علاش تعطيكم تحسب هادي بوحدها هادي بوحدها، دير الجداء تقسم على 210 تختزل، غادي تعطيك هي 1,5. هذا هو الجواب اللي باغيين هنايا. صافي ساهل. نجيو ليفينمون بي. شنو طلبوا مني؟ ركزوا معايا مزيان. قالوا لي تيراج او موان اون بول بلونش. ملي تسمع، انا غادي كنصيحه، ملي تسمع تيراج او موان اون بول بلونش، من الافضل تخدم بليفينمون ريسيبروك ديالو.
عاد ترجع لهذا اللي باغي. صافي مزيان، حيت كيكونوا الحالات بزاف. الا بغيت تخدم هذا ديريكت كيكونوا فيه الحالات بزاف، راه ماشي ممكن نخدموه، ولكن من الافضل سير امتحان الامتحان الوطني خصك دير يعني واحد الوقت اللي هو وجيز، يعني ما تفوتش في هذا التمرين هذا، ما تفوتش فيه ربع ساعه 10 دقائق بحال هكا يعني، وماكسيموم 15 مينوت. صافي مزيان. دونك هنا غندير ليفينمون ريسيبروك ديالو. شنو هو ليفينمون؟ نسميوه بي بار. هما عاطينا بي، حنا غنحسبوا بي بار عاد نرجعوا للبي حيت غيجينا ساهل. عقلوا على هاد لا ميثود هادي. صافي مزيان. نجيو هنايا بي بار، قال لي تيراج او موان اون بول بلونش. شنو هو ليفينمون ريسيبروك ديال بي؟ هو تيراج اوكون بول بلونش، يعني ما نهزو حتى شي كره بلونش. صافي مزيان، هذا هو ليفينمون ريسيبروك ديالو. نجيو هنايا كتبوها تيراج aucune boule blanche. هذا هو ليفينمون ريسيبروك. صافي حنا نحسبو دابا هاد ليفينمون. اش كتعني تيراج aucune boule blanche؟ يعني غنهزو 4 ديال لي بول ولكن ماشي بلونش، يعني بلونش بار بلونش بار بلونش بار بلونش بار، ونحسبو بي دو بي بار اللي هي كاردينال دو بي بار سور كاردينال دو اوميغا. صافي مزيان. كاردينال دو بي بار يعني غادي نهزو هنا سي، غنهزو 4 ديال الكرات ولكن ماشي من اللون الابيض، نحيدو اللون الابيض يبقاو لينا 5، يعني سي 4 بارمي 5 سور كاردينال اوميغا اللي هو 210. ونحسبو هاد المسألة هادي غتعطينا هي 5 سور 210. صافي مزيان. إلا اختزلنا هاد المسألة هادي غتعطينا 1 سور 42. صافي مزيان. دابا نرجعو عندنا واحد العلاقة كتقول هاي on sait que P de B إلا زدنا على P de B بار غتعطينا إت إيكال 1. واش بغينا ناخدو هنايا؟ حنا بغينا بي دو بي دابا الهدف ديالنا هو بي دو بي. بي دو بي هي 1 غتنقص منها بي دو بي بار، يعني هي 1 غتنقص منها بي دو بي بار. يلاه حسبناها هي 1 سور 42. صافي مزيان. وغتشد هنايا 42. دونك غتعطينا هي 41 سور 42، يعني هي اللي كنقلبو عليها ديجا. صافي مزيان. وحدة المقام هنا بطبيعة الحال هي 42 في 1 42. 42 موان 1 إت إيكال كوا 41 سور 42. دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال هذا. هذا خدمنا بالليفينمون ريسيبروك، عاد رجعنا ليه. عافاكم حاولوا تعقلوا عليها، راه مكاينش شي حاجة صعيبة. هذه هي الريداكسيون ديال الامتحان. دونك دابا يمكن ليا ندوز la question numéro 2. Alors, pour la question numéro 2, il y a soit x, la variable aléatoire liée ou bien qui associe chaque tirage un nombre de boules rouges tirées. D'accord? المتغير العشوائي x اللي هو مرتبط ليا بواحد العدد ديال الكرات الحمراء المسحوبة، يعني x المتغير العشوائي المرتبط بعدد الكرات الحمراء المسحوبة، يعني متعلق ليا بهاد الكرات الحمرين. واش اللي كيبقاو؟ لا، اللي كنهزو. مزيان. عاد عطاونا لا كاستيون قالوا ليا montrer que les valeurs de x ou bien prises par x sont 0 1 2 3، يعني الزيرو واش الواحد واش جوج واش ثلاثة اللي هما هنا. واش يمكن ليا في هاد 4 الكرات اللي كنهزو ما نهزو حتى كرة حمراء؟ يمكن، يعني تقدر تهزهم من هاد لي بلونش ولا تقدر تخلطهم ما بين البلونش والنوار. المهم يمكن ليا انني ما نهز حتى كرة روج. داكا. دونك نجيو هنايا بور اكس، ركزوا معايا مزيان، اكس تيكال زيرو. اش كتعني اكس تيكال زيرو؟ كتعني تيراج aucune
بول روج، وانا 6 كرة روج. صافي مزيان. يمكن ليا نمثلها بحال هكا، روج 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 روج، ولكن كلهم روج بار، يعني ما غنهزو حتى شي كرة حمراء. هذا هو المعنى ديال اكس تيكال، حيت هما قالوا لي مونطري كنشرح ليهم زعما اكس est égal à 1. نكتبو ليهم tirage une seule boule rouge exactement. D'accord. يعني نهزو وحدة روج ولكن الأخرين روج بار روج بار روج بار. مزيان. غنجيو ل x est égal à 2. Tirage de 2 boules rouges exactement. بالضبط. مزيان. يعني غادي نهزو 4 ديال الكرات، ولكن روج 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 جوج يكونوا روج ولكن الاخرين بار. هنا x est égal à 3. Tirage 3 boules rouges. بطبيعة الحال بالضبط اكزاكتومون. يعني غادي نهزو 4 ديال الكرات، 3 يكونوا روج ووحدة ماشي روج. وما يمكنش لينا نهزو 4 روج حيت عندنا اصلا غير 3. يعني فعلا x est égal à 0 x est égal à 1 x est égal à 2 x est égal à 3. كنعقلو على هاد المسائل، انا نعقلو على هادي نعقلو على هادي نعقلو على كل وحده نعقلو عليها. ولكن بالنسبه لهادي كنا خدمنا هاد ليفينمون هذا، يعني بوغ x est égal à 1 راه هو بي دو ا. اللي شفتو ليفينمون اللي قرينا اللي خرجنا غير دابا، قرينا تيراج دون اونيك بول روج يعني فقط. صافي مزيان. هو هاد ليفينمون اللي كنهضر عليه دابا. دونك بي دو اكس ايكال 1 راه هي بي دو ا، هذا خرجناه. صافي مزيان. كنشوفو الاخرين واش خرجنا شي واحد، ما خرجنا حتى شي واحد. دونك يمكن ليا دابا ننتقل لا كيسيون بي. دونك حنا درنا لا ديمونستراسيون. Alors pour la question 2b, il lui a montré que p de x est égal à 0 est égal à 1 sixième et p de x est égal à 2 est égal à 3 sur 10. باش نوصلوا لهاد لي زيفينمون ديجا درنا لا ديمونستراسيون ديال x est égal à 0 اش كتعني، يعني لا سيغنيفيكاسيون ديال x est égal à 0 et x est égal à 2 etc. المهم نجيو هنايا نعاودو بالنسبه لهاد المساله هادي. دونك الا بغينا حنا p de x est égal à 0 هي الكاردينال de x est égal à 0 sur cardinal de oméga. مزيان. اش كتعني x est égal à 0؟ يعني tirage aucune boule rouge، يعني ما نهزو حتى شي كره روج. واخا سي شحال كنهز من كره؟ 4 من الكوارين اللي ماشي روج. شحال هما الا حسبتيهم غتلقاهم 7 شي كامل مقسوم على شحال كاردينال اوميغا اللي هو 210. صافي مزيان. سي 4 parmi 7 إلا حسبتيها كالكالاتريس غتعطيك 35. وغنديرو لا ديفيزيون divisé par 210. غنديرو لا ريدكسيون اختزال وغتعطيك هي 1 sixième. سؤال ساهل. نجيو هنايا pour p de x est égal à 2. اش كتعني p de x est égal à 2؟ غنحاول ندير عليه هنايا باش تعرفوها. روج روج روج، هنا روج بار روج بار روج بار. هنا غادي نهزو 2 روج والاخرين روج بار باش تعرفو شنو كنديرو باش تفهمو شويه. صافي. دونك هنا هي الكاردينال دو x est égal à 2 sur cardinal de oméga. هنا غنديرو c fois c sur 210. علاش درنا c fois c؟ حيت عندنا جوج روج، ها هي 2 روج و 2 ماشي روج. صافي مزيان. 2 parmi les rouges شحال هما؟ كاينين 3، يعني C2 parmi 3. وهنا C2 parmi شحال اللي ماشي روج هما كاينين 7، 2 نوار و 5 بلونش. صافي مزيان. C2 parmi 3 إلا حسيتها كالكالاتريس تعطيك بطبيعة الحال 3. C2 parmi 7 هي A2 parmi 7 sur 2 فاكتوريال،
يعني 7 fois 6 c'est 42. 42 divisé par 2 c'est 21. ولا شديتي هادشي وقسمتيه على 210 هادي غتعطيك 21 multiplié par 3 غتعطيك هي 63 divisé par 210 ولا اختزلتي هذا غتعطيك هي 3 sur 10. هذا هو الجواب اللي باغي. حنا جاوبنا لا كيسيون بي. بالنسبه لا كيسيون سي طلبوا منا déterminant la loi de probabilité. بطبيعة الحال de la variable aléatoire x. ملي كندويو على la loi de probabilité يعني هو عبارة عن جدول. صافي مزيان. هو واحد لو طابلو ها هو. اش كنديرو في هاد لو طابلو هذا؟ كنديرو فيه لي فالور بريز بار x. كنديرو لا probabilité de xi. كنشوف شحال من فالور لقينا 4 ديال لي فالور. لقينا لو 0 لقينا 1 لقينا 2 لقينا 3. صافي مزيان. فين هما اللي حسبنا واللي ما حسبناش؟ بي دو اكس تيكال 0 حسبناها عطاتنا 1 سيزيام. بي دو اكس تيكال 2 تي حسبناها عطاتنا 3 سور 10. بقات لينا بي دو اكس تيكال 1 قلتها لكم ديجا. قلت لكم هنا تكتب هاكا كنجاوبو جوستيفيكاسيون. تا هاكا تصاوب الجدول عاد كدير لا جوستيفيكاسيون من وراه. باش مطلوب منك لا لوا هو هذا. اي حاجه خرجتي هنا كتقول لي علاش جوستيفيكاسيون. ركزوا معايا مزيان. بالنسبه لا جوستيفيكاسيون ديجا بي دو اكس تيكال 0 خرجناها. بي دو اكس تيكال 2 دابخي لا كيسيون بريسيدون. بي دو اكس تيكال 1 راه قلنا هي اش؟ يعني غادي نهزو وحده اللي روج والاخرين ماشي روج. صافي مزيان. هادي ديجا لقيناها هي بي دو ا. و بي دو ا راه حسبناها لقيناها هي ان دومي. دونك ممكن نجي هنا ندير ان دومي. صافي مزيان. بقات لينا هادي يعني x تيكال 3. نجيو نكتبو بي دو اكس تيكال 3. بغيتي نحسبوها بدو ميثود مكاينش مشكل. تقدر تشد واحد تنقص منه هادشي كامل وتلقاه هذا مكاينش اشكال. سينو تحسبوها ترونكيل يعني غادي نهزو 3 روج وحده روج بار. يعني هادي هي الكاردينال دو اوميغا. الكاردينال دو اكس تيكال 3 sur cardinal de oméga. يعني غنديرو سي فوا سي سور 210. شحال نهزو من الكرة هنايا؟ غنهزو 3 من لي روج. شحال هما روج؟ كاينين 3. وغنهزو وحده من اللي ماشي روج. اللي ماشي روج حسبتيهم شحال لقينا 7. و سي 3 بارمي 3 سي 1. 1 فوا 7 سي 7. داكور. يعني هي 7 سور 210 اللي هي 1 sur 30. صافي نجي هنا ونكتب هي 1 sur 30. دابا خصك تجمع شي كامل. يعني نجمع بي دو اكس تيكال 0 بلس بي دو اكس تيكال 1 بلس بي دو اكس تيكال 2 بلس بي دو اكس تيكال 3. شحال خصك تلقاها؟ خصك تلقاها واحد. صافي ديك الساعه تخرج من الامتحان الوطني مرتاح مع راسك. دابا نمشيو ليكزارسيس numéro 4.